كنضحك حيت شتي بنادم على القرص. Hello Younes. Salut tout le monde. نتسناكم تجمعوا شويه. ميزو الاسيستون ديالي مور مورتيسيا ادامز. عرفتي باش تحطني بمقام مورتيسيا ادامز c'est que au fond de toi tu me vois Morticia ou parce que physiquement je n'ai rien de Morticia, ni j'ai les cheveux noirs, ni j'ai la peau très blanche, ni j'ai les ongles super longs pointus et noirs. زعما بعيد على Morticia ضعيف ورقيقه كادافيريك زعما سي با مون كا. ولكن باش تعرف بان المخ ديالك المخيخ والبصره السيسائيه كتشوفني انا حاضره. انا حاضره. البارح ما عرفت بنتي اش قلت لها، تقول لي انا اسفه. قلت لها شنو؟ قلت لها شكون علمك انا اسفه؟ وقالت زوين، قالت لي انا اسفه بحال هيفاء ماجيك. انا اسفه. اولا سالي فاطمه. اليوم بغيناك تهضري على لي غولاسيون ا ديستانس. سا نو مارش با. انا راه قلت لك جيتك من الاخر باش ما نبقى نضيع عليك. انا نضيع بلحوحتي بوندون ساعه على لي غولاسيون ا ديستانس. انا ما يدبيش ما كنتيقش بلي غولاسيون ا ديستانس. انا متيقنه انهم حتى فين كتلقاي وحده في شحال اللي صدقات ليها. انا ما كنتيقش. ما تسولينيش عليه، ما نقدرش نديفلوبي فيها شي سوجي باسكو جو ني كخوا با. relation à distance حبيبه سي سي بوسيبل. انا قلت لكم سا نو مارش. انا بالنسبه ليا سا نو مارش با. صعيب ما كتعرف فيه، ما عندك دواصه، ما عرفتيه فين مشى فين جا فين خدام بصح نيت، السمعه ديالو كي دايره، علاقته مع الناس اللي دايرين به والو. يقول لك اللي بغى ما عندك اوكان موين باش تعرفي. واو شي واحد قال لي كاردي بي حيت زينب اختي بعض المرات كندير ديلوك في شكل كتقول لي كاردي بي د المغرب. زعما ملي كنلبس دي فوا داكشي تري اكسترافاغون، شي موطو شي لون، شي صفر، شي اورانج بنضيضرات اسورتي بشي لعيبه، كتقول لي زعما ستون كاردي بي. مو نون بلو. ما لا ميرسي. علاش ما مارش با ا طون افي؟ انا قلت لكم واش انت حداك غير في المغرب ما كتعرفي دواصاه، ما كتعرفيه فين خدام بصح نيت. خلات زين اختي كيقول لك انا خدام في بانكا. اين بانكا؟ شنو هو البوست ديالو؟ شحال كيشد؟ شكون مو شكون باه؟ فين قرا؟ فايت مشدود؟ فايت مضارب؟ فايت محمل شي وحده وساد عليها؟ فايت خاطب وضحك؟ واش كتعرفي عليه؟ واش غير ولاد بلادك وحداك وكتلحي بلا مايو وكتبقي غاده في واحد الزعطه في احلام وانت ما عارفه حتى راسك مع من؟ هو باع لك واحد الفيلم وانت طايقاه، هو باع لك واحد الستون وانت كتسمعي وكتيقي. شكون قالها لك؟ يجي يقول لك داكشي اللي بغاو نتوما كتيقوا باسكو صغار وباغا تلصقي وباغا انت تتزوجوا وتهربوا من داركم وديري العائله وانت ما عارفاش هو مين اصلا. خدام في شركه ديال الزعتر. خويا فين كاينه هاد الشركه؟ كاينه في عين السبع. فين؟ في عين السبع. خويا راه كارت ديالك عافاك وصوريها تعرفي راسك مع من فين ساكن، شكون مو شكون با ولد من هو. انت كتلاقاو بالسيد ما كتعرفيش. ما ميغ كانت خدامه في الشركه ديال الحليب وبا كان معلم. شكون هاد الناس؟ عرفني بهم سميتهم. ولد من لا كارت والله العظيم بديرو. كتلقاي راسك شاده معاه الطريق من كازا لمراكش ولا من كازا غادي يدورك لدار بوعزه يضربك شي قهوه، ما عارفاش راسك مع من. كتعرفي طيحي في مسطي، طيحي في واحد يديك يسد عليك. شحال من بنت اغتصبات بحال هكا؟ شحال؟ عدد كبير. نو باينه فيه ولد الناس. بلا ما نعاود لكم الدواصه اللي عندي ديال شي بنات عاودوا لي بفمهم اش وقع لهم. وحق الله العظيم ما عاودوا لي بفمهم هاد والله لي بو فرير كي بونس افوار دي droits de te commander alors que ce sont que les frères de ton mari. وانت اللي سمحتي ليه، انت اللي سمحتي ليه. جو بارل دان ميك كي ني با ماروكان. على لي ماشي ماروكان شنو زعما 100% دري مزيان؟ راه حتى لي ماشي مغربي ما كتعرفيش. ما كتعرفيش. صيفط لي فوتوكوبي الباسبور ديالك نعرفك شكون امك شكون باك فين كبرتي كي كبرتي. قلت لكم كابر مسكين مشتت الاحاسيس زعما سي ليميت شوكون دو aujourd'hui. Il
فو اولا تو تو ميفي. لا يا اختي غزال مربي، شكون قالها لك؟ هو سولتي شي حد من دربهم؟ لا. سولتي صاحبته القديمه؟ علاش ملي كتلاقوا انا براسي كندير هذا الغلط، ولكن اخر مره مشيت سولت، مشي سولي عليه مرتو القديمه. ويكون خايف من السحور، تقول ليه سميت ماماك، شكون مواليديك، سميتهم شكنيتهم، بغات تسحري ليها ياك. بسم الله عليك البوغوس، بسم الله عليك يا الامير الجميل، الله حنين الله. ولكن هما كيبغيو يعرفوا كل شيء. مع حنا البنات كتبقاي داويه كتعاودي لي على خالتك، على امك، على باك، كتعاودي كل شيء. اصلا كيتصنت عارف راسو معامن يدو توت لي مانيير، هو راجل يعرف عليك كل شيء وانت تبقاي مكلاخه. Mais toi tu te crois parfaite, tu crois que tu n'as jamais fait de mal autour de toi? Sûrement. شكون قالك انا parfaite؟ شكون؟ Faire du mal autour de moi peut-être مهم جو مون اكسكوز. بعدا ملي بعدا والله العظيم كنجي نفكر واش غلطت في شي حد، انا اللي غلطت فيه يقولها لي نطلب ليه باردون. je n'ai aucun mal à dire pardon. mais est-ce que je me crois parfaite؟ لا حبيبه، je ne suis pas parfaite et personne ne parfait. On travaille pas au FBI non plus. Si on pose toutes ces questions, on se fait passer pour des filles. ما فهمتش اختي، ما انت ماشي اف بي اي. سيري اختي حرشي شي بعلوك عندك في راس الدرب، شاد البوطو عطيه 50 درهم، قول ليه يتبعوا لك واحد يومين ولا 3 ايام، 50 درهم النهار. عارفه ايش كيدير وفي الليل فين كيمشي وفين كيجي، مبلي بعاهرات، مبلي بالشراب، مبلي بالحشيش. تجيب شحال من وحده حتى كتزوج وكتكتشف راجلها فيه البليه. بعدا هادي شحال من وحده كتزوج عاد كتكتشف فيه البليه د لاكوك وفيه بليه د الحشيش. كتقول لك اختي شو سافي با. ايوا انت حمار نكذب عليك، ما سولتي، ما درتي برقاق، ما عرفتي شكون، غير هذا هكا فرحانه كتكاتبي هكاك، ما عرفتيش شكون. كتقراي شي غير لي كومونتير كي سون ان فرونسي. لا كنقرا لي كومونتير اللي كيجيو تحت عينيا واخا. ومن بعد والله ما كنت عارفه دايره هكا. شكون الغلط في مين؟ هذا عار الله الغلط في مين؟ s'il te plaît Maya, mon mari m'a dit mot de passe diallo de son téléphone, ni code de son coffre, ni et lui عنده les deux. voilà. يلا vous trouvez que c'est normal؟ هو شوفي، باش الراجل كيكون عنده الكود ديال تليفونه، هو في الاساس بالنسبه لواحد جوج الناس ما كيخبيو على بعضياتهم والو، ما خاصش يكون عنده الكود. ما عنده الكود الا وما بغاكش تشوفي شي حاجه. جي غيان دي. انا كنحترم وكنقدر بان الراجل خاص يكون عنده واحد لو موند سوكري ديالو. بعض المرات كيكون هو وصحابو بعدا معروفه هادي، عنده جروب بينه وبين صحابو وشي ولاد عمو ولا شي جروبات، وكيبقاو يصيفطوا بعضياتهم النهار وما طال الفيديوهات ديال بورنو. هادي شفتها بعيني ما مره ما جوج عندك يسحب لكم بوزبل. راه كنهضروا على الاخوه ولا كلاس ولاد العائلات القرايه وكيصليو وكيديروا كل شيء، ولكن عندهم واحد لو موند ديالهم، العالم د الرجال. ما باغيكش تعرفي انه كيشوف دريات فورمتها واعره وكل شيء مقاد سكسك، داكشي كيبقى بينه وبين صحابو. انا كتجيني ما فيها والو انه يشارك معك الهوايه ديالو اللي هي لي فيديو بوردون مع بيناتهم، زعما جو كومبرون. ولكن ثاني غيكون كاين ان اسبري توردو اللي ما بغاكش يكون عندك لو مود باس وما يكونش عندك لو كود. راه سي با لو جاردان سوكريت، ديك راه لا فوري سوكريت. حامد تريسيان عبد الجليل الومنيوم، صلاح الدين اتصالات. Attendez. Et moi je t'aime, je te regarde partout. Si je suis au Maroc, je suis en France, si je suis en Italie, c'est ما عرفتش شي بتقال ti amo ti adoro. شكرا منى، غراتي ميل منى. واخا بلاتي نكمل لكم عندهم واحد الزربه زريبه. tu sais vous êtes comme guys ما فهمتش. واو grave de chez grave, on dirait que tu connais mon mari. اختي لا راه سي ليكسبيريونس، سمحوا لي سي ليكسبيريونس. نجيك من الاخر، ما كاينش
ما تجبدونيش عافاكم حيت ولاو كيبقاو فيا شويه ولكن شنو نكذب عليكم سي لا جادور سي فري اي كيسيون دو فوري سكريت سي لا فوري سكريت عاد عنده واحد ختو فيما كيعيط ليها وحق الله العظيم كتبقى طيح لي ربي بودنو عليك ما عندهاش معاك. انا هذه شفتها ثاني بعينيا ما مره ما جوج ما ثلاثه. واحد ختو ماشي عليا انا على اون كوبين ا موا واحد ختو هو تري بروش دو سا سور بلاتي وبلاتي خليك ليلى باش نقرا الميساج ديالك هو تري بروش دو سا سور وما هي ما عندهاش مع مرتو فيما تعيط ليه خصها تعرف اش دارت واش طيبات واش شرات واش كلات واش دارت مريضه بمرتو اي دونك بعد المرات تسيري واتساب بيناتهم بعد المرات كتشري لاص c'est normal mais bloquer le téléphone sinon personnellement cela ne me dérange pas, j'adore les gens qui sont vrais. Il y a des femmes qui n'acceptent pas cela de leur mari et donc ces derniers se permettent de cacher. Exactement. عرفتي علاش انا وصلوني انا دويت مع شي بنات واتصلوا بي باش يسولوني قلت لك مايا انا تصدمت نهار عرفت راجلي كيتفرج في دو بورنو في الموقع الازرق عرفتي يا مايا وبقيت الليل كله وانا كنبكي وكرهته والله العظيم هذه راه ماشي وحده وماشي جوج كنعطيكم انا غير مثال اجمالي مايا كرهته كيفاش يعني شنو ملي كيتفرج في داكشي يعني شنو انا ما بقيتش معمره له عينو يعني شنو انا الجسم ديالي ما كيعجبوش وخاصو يتفرج في داكشي باش يبغيني عرفتي مرضاتني وحده فيهم ما بغاتش تدخل راسها بان راسنا غيان افواغ افيك ال هو كيتفرج في الموقع الازرق داك 60 ديال الدراري كاملين ما كاينش شي واحد ما كيتفرجش لا بروف الموقع اللي كيدخل ليه العالم كامل هو يوبورن ياك معروفه هذه زعما بلا ما كتقولها بعضياتنا هادشي معروف ويعني ليميت من ديما زعما ولكن باش تحسي براسك لا راه حيت ما بقاش باغيك حكا كيتفرج لا راه هو بيك ولا بلا بيك غيتفرج راه كيكون مزعوط في صاحبته ولا في خطيبته ولا في مرته كيموت على ولكن ملي كتوصلوا فيديو كيتفرج فيها وكتعجبو ça ne veut pas dire que tu ما كتعجبيه ça ne veut pas dire que tu ما معمره له شي عينو il faut en parler dès le début avec son mari mettre les choses au clair oui متفقه معك I am Lamia from England I love you so much I love you too parle-nous de la crise de la quarantaine مازال ما وصلتش لها ولكن نقدر ندير ابحاث عليها ما عارفه اش كتقول نجرب تسال الطبيب وهي بصح ما كذبتيش انا راجلي ديما مصيفطين لي فيديوهات سكس وعندي كود وكنشوف كلشي وكنقول ليه راكم برا انت وصحابك كنقولوا ايه ولا كان شي Maya, donne-moi ton avis si tu peux te marier avec un homme athée sachant que tu l'aimes. ما نقدرش نعطيك الراي ديالي في هذا الموضوع واش داك تكوني مدرسه غير اللي جاي ما فهمت كتفرق الناس انت ما كنفرق حتى شي حد تجربه الذكاء انت داكي شكرا لي بالمير بي ان مصيبه عظمى كومون لو فير كراكي لو روندر فوا امور والله بنتي الا ما كانش حبك زعما من الديبار بلا ما تحاولي الحب ما كيجيش حكا غنديرو نبين ليه هو غيتزعت فيا وانا ملي غنبين ليه وغادي يشوف اش كندير ليه غيتزعت فيا تيسير الله كيجيني لامور ماشي هكا انا كنتفرج معاه والحياه حلوه علاش vous êtes vulgaire alors je vous propose de partir du live tout simplement مسألة فطرية فيهم اكزاكت مرات الرجال وحتى انا عليهم عمرني شفتهم مجمعين عليكم في شي لايف اكزاكتومون عافاك الخير زوجي من اقرب الناس كنحاول نقرا شويه على ما تجمعتو ديك الساعه ما تيحبوا ميرسي عطينا عليك في العلاقه بين الربايب والزوجات 99% يلا نكون ظريفه 70% كتكون ماشي تلهيه و30% كيكونوا مربين الكبده على وليدات رجالهم وعلى ربايبهم كيكونوا مهلين فيهم وكاين الحب وسميتو ولكن سبحان الله العظيم في المغرب الربايب ومرت البو سي لا غير سي غراس ا تو مايا بون كوراج كنزه بون كوراج اويلي اختي عادي ياك كيتفرج يلا انا كنقرا شويه وتبارك راكم شادين ستون كارمين مي امور مايا نموت فيك ربي يحفظكم شحال كنبغي با ميرسي بوكو شفت الميساج ديال ما انت كتقولي الصراحه انا بعدا كتعجبني شكرا اختي لو لايف وي سوغا اونغيستري شنو البرج ديالك طو ما عرفتي حتى تموتي غادي يبقاو يقولوا واحد السيده سميتها مايا الله يذكرها بخير كتقول الصح ربي يحفظك يا حبيبه ربي يحفظك Si une personne te ment une fois, elle te mentira tout le temps. Oui. Oui. Hello, Moon. Miss you too, artiste. Khbark, l'oulidat vont bien, la famille. Pourquoi est-il mal vu qu'une femme fume dans les pays arabes? Parce que c'est un geste de libération. Zama, tu t'es libéré.
داكشي علاش ديجا حتى زعما الكارو مدير بالصحه، ولكن راجل يكمي حاجه ولا مرات كمي سي تري تري غراف. سي باسكو تو تو ليبر من المعتقدات ديال حق الراجل من حقه والمراه ماشي من حقها. ملي كتشدي كارو كتقولي انا محق، علاش هو احسن مني اللي عنده الحق يشدو انا ما نشدوش؟ واش مشى بغيت نقول ما كيتقبلوش باسكو دو توت لي مانيير اون فام ما خاصها دير حتى شي حاجه كتشبه للرجال. المراه كتبقى مراه، دخليها على راسك في المغرب وفي الدول العربيه المراه كتبقى ما تقادي مع الرجال. ايوا مزيان تبارك الله تجلسي تشدي الكارو، علاش جاتك؟ ميرسي بوكو شيفادوا. اوكي سنة طوغو. ايوا لي طوغو مزيانين كيعجبوني لي طوغو. نتسنى واحد كيكو مينوت. العيالات هنا في السعوديه كيكميو وكيشيشوا في القهاوي عادي. جو سي مايا اسكو فا ريبروندر لي سيونس دو سبور سيت سيمين. عرفت اش غادي ندير؟ انا غادي نسجل واحد لا فيديو د سبور بلباس تريبل اكس ال، واخا ما عنديش ولكن غنشوف كي غندير ليه، وغندير لكم دو سبور بالموسيقى الشعبيه والنشاط بدون ايحاءات رقصيه، ونشوف سكو سافا دوني. غنصيفطها لكلكو زامي عطاوني لي اوكي، غنبوستيها لكم ونبدا نخدم معاكم في داك لو ستيل. قالوا لي تو ريست كوميم اتيرونت، وغادي تفسدي لهم السلام ديالهم حيت هو واخا صايم وعارفني كندير كور دو سبور غيدخل يتفرج ويقول لي فسدتي ليا صيامي. الله ياخذ فيك الحق الزانيه. وانت راك تفني با اوبليجي تدخل تفرج في اللايف ديالي، انا اصلا دايره غير العيالات زعما العيالات اللي باغيين يتحركوا، هو غادي يدخل ومني غتبان ليه بوتيتر هذه شويه لصقات على هذا الجنب هذا غنتسمى انا ما مزياناش وكنغري وكنفسد لهم الصيام ديالو اكوز دو مو مشالو النهار. الله ياخذ فيك الحق مايا مشى ليا النهار، انا ما نسمحش لك مشى ليا النهار وكتحرض العيالات على الفساد حيتاش داروا كيف ما درت وحله وعلى هاد كيف ما درت وحله قررت غادي نجرب اون فيديو بلباس. والله العظيم قبيله حليت البلاكار جبت هاد اللعيبه ويتبان لي جلابه، قلت ندير لهم ان كور بجلابه ولكن غيولي الطنز ما غيوليش الضحك. كاسكيا بلاتي وعافاكم لا تقطعوش. غير لابا نو ماشي غير حبيبتي دي تا شامبر. لا ماما جو بارلي دو سوجي دو غران. سمحي لي نعود بعد قليل. عطيوني واحد 10 دقائق عافاكم. خلل تقني نعاسي.